اشهر المايكس اللي هم بيقدموا جودة حلوة جدا مقابل سعرهم البسيط. فالنهاردة معانا مراجعة لمايك البويا M1 والمايك الكوندنسر البي ام 800 عشان نفهم طبيعة كل مايك ونعرف كل مايك استخدامه ايه ومواصفاته ايه. فاحنا هنمسك واحد واحد فيهم ونقول المواصفات بتاعته والتجربة بتاعت الصوت بتاعه. اول حاجة مايك البويا M1، وهو المايك الاساسي اللي انا بستخدمه من ساعة ما بدأت الشانل خالص، من اول فيديو استخدمته لحد وقتنا هذا. المايك ده لافاليير، يعني مايك اللي هو محمول بيبقى فيه الكليبسة اللي هي تتحط فيه دي. كمان نوع الصوت بتاعه اومني دايركشنال، وده معناه ان المايك بيجمع الصوت 360 درجة، يعني بيجمع الصوت من كل الاتجاهات مش من اتجاه واحد. الماتيريال بتاع المايك كويس جدا، وهو كمان عبارة عن 3 اجزاء: الجزء اللي هي الراس بتاعت المايك، وفي النص الباور بتاعها والجاك بتاعها. السلك بيجي بطول 6 متر، وده شيء كويس جدا لو انت بتصور في مكان كبير وموصل المايك بكاميرا او موبايل. السلك الطويل هيديك رينج انك تتحرك بشكل طبيعي وبشكل مريح. كمان بيجي مع المايك كونفرتر وبطارية، وكمان اللي هو الويند شيلد الصغير ده، هو الفوم الصغير ده اللي هو بيحمي او بيعزل الهواء لو انت بتسجل بره. كمان بتيجي شنطة جلد كده حلوة اللي بتقدر تشيل بيها المايك، الكواليتي بتاعتها حلوه بصراحه. والمايك بيدعم التشغيل على اجهزه كتير جدا، اشهرهم طبعا الموبايل. ولو انت بتسجل من الموبايل او موصل المايك بالموبايل، فانت من الحته بتاعت الباور في المايك دي بتعمل اوف، يعني مش محتاج انك تحط البطارية علشان توصله بالموبايل. اما بالنسبة للكاميرا والكمبيوتر فانت محتاج انك تحط البطارية. بالنسبة لكواليتي الصوت انتوا طبعا سامعينها وسمعتوها في الفيديوهات كلها. الكواليتي دي بصراحة ممتازة جدا جدا على الفئة السعرية بتاعتها، كمان مناسبة جدا لاي مبتدئ، لان طبعا جودة الصوت دي اهم حاجة في تسجيل اي فيديو، زيها زي الاضاءة او كده. بس طبعا الصوت بيبقى اهم، لان الناس حتى لو مش قادر ان انت تظبط اضاءة كويسة في الوقت الحالي، فالناس ممكن تتغاضى عن الاضاءة شوية في مقابل ان هم يسمعوك بشكل كويس. التردد بتاع السماعة او الفريكوينسي رينج بتاعها بيبقى من 65 هرتز ل 18 كيلو هرتز. علشان نفهم الموضوع ده ونبسطه، خلينا نتكلم عن الفريكونسي ده شويه. الانسان الطبيعي بيقدر يسمع ترددات من 20 هرتز ل 20 كيلو هرتز. الجزء الصغير اللي هو 20 هرتز والوحدات الصغيره او الحته الصغيره دي اللي هي بتمثل الاصوات التقيله او الاصوات التخينه، زي مثلا اصوات الراجل، اللي هو صوت الراجل دايما بيبقى الفريكونسي بتاعه قليل، اما صوت البنت بيبقى الفريكونسي بتاعه عالي. فمثلا لما تيجي تظبط الايكولايزر في السماعه بيبقى هو اصلا عبارة عن ال 20 هرتز ل 20,000 هرتز او 20 كيلو هرتز مثلا. فانت تقدر تظبط الفيدرز دي، اللي طبعا لما كل ما بتعلي في الحته العاليه ناحيه ال 20 كيلو هرتز وانت طالع، دي الموجات العاليه اللي هي بتبقى الاصوات الرفيعه. ولو انت بتعلي في الحتت القليله ناحيه ال 20 هرتز، فانت بتلعب في الاصوات او الحته التخينه من الاصوات. فالمايك هنا من 65 هرتز ل 18 كيلو هرتز، معنى كده ان بيبقى فيه جزء تخين من الصوت ما بيبقاش باين شويه. عشان كده في المايك انا لما باجي بسجل بضطر ان انا اعلي الجزء اللي ورا خالص ده ناحيه ال 20 هرتز، بعليه شويه علشان التخن بتاع صوتي يبان، لان انا صوتي بحسه رفيع شويه في المايك. فطبعا كل ما الرينج بتاع المايك بيبقى اكبر كل ما بيغطي صوت اكتر. ولكن ده مش معناه ان هو وحش، بالعكس الكواليتي ممتازه جدا جدا حتى من غير اي اديت ومن غير اي حاجه. فده الصوت اهو هتكلم بيه عادي كده من غير اي اديت، طبيعي جدا ما فيهوش مشكله. وده بايديت. هتحس الايديت ده لو انت بتسمع مثلا بالهيدفون او بتسمع بسماعه كمبيوتر قويه شويه، هتحس الفرق الايديت ده. المايك ده استخداماته متعدده، زي انك تقدر تسجل بيه اصوات، تسجل بيه فيديوهات. بيبقى حلو وانت بتعمل برزنتيشن، لو انت بتعمل برزنتيشن قدام ناس مثلا ومحتاج مايك يبقى محطوط وتبقى ايدك فري كده تعرف تتكلم براحتك. لو عايز تسمع الصوت بتاع المايك ده في تسجيل بره مش في مكان مغلق زي هنا، فهتقدر تشوف الفيديو بتاع الرينج لايت اللي انا عملت له ريفيو، هتلاقيه في الاي اللي فوق. كان في جزء انا كنت متكلم فيه بره، حته كان فيها هوا كتير، وطبعا الصوت هتسمعه، فانت هتشوف الصوت وانا بتكلم في عز ما فيه هوا جامد.
هتشوف الكواليتي دي في الخارج عامله ازاي. سعر السماعه حاليا 150 جنيه تقريبا، هي من 150 ل 200 على حسب المحل، وساعات بتنزل كمان ل 120 مثلا. وقت ما كنت جايب المايك ده كان ب 300 جنيه وما كانش موجود كتير كمان. اما حاليا السعر ده مناسب جدا لكل الناس ان هي تقدر تجيب مايك وتقدر تطلع كواليتي حلوه. حاجه اخيره بالنسبه للبويا M1، وهو انك عشان تتاكد ان المايك ده اصلي من شركه بويا ولا لا، فبيبقى فيه في العلبه ستيكر كده ملون، وبيبقوا بتعمل سكراتش كده بتخربشه، بيبقى فيه كود، بتقدر تدخل الكود ده في الموقع الرسمي بتاع شركه بويا وهو هيقولك ان المنتج ده اصلي ولا لا. فكان لازم التنبيه. نيجي بقى للمايك التاني وهو البي ام 800، المايك الكوندنسر. هو مايك كوندنسر مشهور او شكله معروف كده اهو، بيسمى بي ام 800. يعني هو بيبقى ليه كذا نوع وكذا كرتونة مختلفة من على حسب البياع اللي بيجيبه، بس هو اتشهر باسم بي ام 800، فهو الشكل ده بي ام 800. المايك ده نوعه كارديويد مايك. كارديويد مايك ده يعني مايك بيسجل 180 درجة. المايك بيسجل من اتجاه واحد بس، مش 360 درجة ان هو بيجيب من كل حتة، لا هو اتجاه واحد علشان يبقى مناسب لو انت بتسجل فوكالز، بتسجل اغاني مثلا او بتسجل قرآن او اي حاجة، فيبقى الصوت مباشر عليك انت. طب قبل ما نخش في مواصفات المايك اكتر، حاجة كده لازم تبقى كل الناس عارفاها لان في ناس كتير بتسألها. الحاجة الاساسية ان لازم يكون معاك فانتوم باور او باور سبلاي خارجي او كارت صوت خارجي علشان تشغل بيه المايك ده. المايك ده من غير الفانتوم باور ملهوش اي لازمه. الفانتوم باور بالنسبه للمايك كوندنسر عامل زي الروح بالنسبه لجسم الانسان. طبيعه المايك الكوندنسر يبقى محتاج 48 فولت خارجي، غير ان هو بيتوصل بالكمبيوتر، يعني ما ينفعش توصله على الكمبيوتر مباشره، لازم ياخد باور خارجي علشان يقدر يشتغل بالكفاءة او بالقوة المطلوبة. فانت المايك بتوصله بالفانتوم باور، والفانتوم باور للكمبيوتر. وطبعا الفانتوم باور بيتوصل بكهرباء خارجيه. معظم كروت الصوت كمان الخارجيه او الاوديو انترفيسز بيبقى فيها اصلا مدخل 48 فولت، ده بتوصل بيه المايك على طول وبيشتغل معاك مع الكمبيوتر طبيعي جدا. نرجع بقى للمايك نفسه. الماتيريال بتاعه طبعا معدني، الاسود ده معدني وحلو، ولكن الجزء الذهبي اللي فوق ده مش معدني، او تحسه اللي هو بلاستيك شويه، مش ذهب خالص، مستحيل يكون الحته اللي فوق دي ذهب، ولكن هو لونها ذهبي، لكن هي في الاساس بلاستيك. كمان بيجي مع المايك هولدر ده، بيجي معاه هديه. طبعا الهولدر ده انت محتاج انك تثبته في مكان علشان ما تقعدش تحركه كتير، لان برضه هو الهولدر ده مش كواليتي قوي. يستحسن انك تبقى مثبت المايك بشكل كبير بدل ما تقعد تحركه كتير بالهولدر، يعني شوف مكان ثابت، او لو انت جبت هولدر جديد نظيف فبراحتك بقى. بيجي مع المايك كابل الاكس ال ار اللي انت طبعا بتوصله. كمان بيجي الويندي شيلد اللي بيفلتر الهواء، وكمان البوب فلتر اللي هو بيفلتر الصوت من اي بوبس، يعني مش عارف اوضحها ايه، بس بيفلتر الصوت، بيخلي الصوت نقي. الفريكونسي رينج بتاع المايك ده من 20 هرتز ل 20 كيلو هرتز، يعني الرينج الطبيعي اللي بيسمعه الانسان. فمعنى كده ان الصوت بيتسجل في المايك ده بتفاصيل اكتر. المايك ده استخداماته في الغنى، لو انت بتغني مثلا او تعمل فوكالز، بيستخدم كمان في الستريمينج، في البودكاست، وكمان لما تيجي تعمل مكالمات على النت. خلينا نعمل تجربة سريعة للمايك ونرجع هنا تاني. دلوقتي احنا بنعمل تجربة لمايك البي ام 800. اول حاجة انا بجرب من مساحة بعيدة، على اعتبار ان انت مثلا لو بتتكلم مع حد على النت، فطبعا انت بتبقى قاعد براحتك شوية، اللي هو ما تبقاش قاعد في الوش كده، فده اختبار للمايك وانت قاعد بعيد على مسافة مثلا حوالي 80 سنتي، لان دي المسافة بتاعت العرض بتاع الميدي كيبورد ده، فهنعتبر ان دي المسافة. لو جينا مثلا قربنا شوية هنلاقي طبعا ان التحسن واضح. الويفز طبعا بتعلى، كل ما بتقرب كل ما بتبقى احسن. طبعا كل ما بتقرب بقى خالص الويفز بتبقى اكبر بكتير طبعا. ده طبيعة المايك اصلا ان انت تبقى قريب منه. دي بقى تجربة تاني للبي ام 800 وانا قاعد بشكل عمودي، بس هي طبعا في المكالمات او في الصوت عموما بيبقى كويس. حتى لو هنلاحظ ان الصوت في الفيدر بيبقى
عالي فبتبقى كويسة، لكن في حتة انك تسجل فوكالز ما بتبقاش احسن حاجة. فدي كانت تجربة للمايك البي ام 800 في الاوضاع العادية اللي انت بتقعد عادي، مش بنتكلم ان انت في وضعية انك بتغني او بتسجل حاجة، لان طبعا وانت بتغني بتبقى محتاج انك تبقى في حتة معزولة. المايك ده محتاج انه يبقى مسافة عن السماعة الرئيسية، بس طبعا انا كده كده موصل الهيدفون فمش هيبقى فيه مشكلة. المشكلة بقى لو انت مشغل السماعة الرئيسية بتاعة الكمبيوتر والمايك في وشها كده اهو، لما تعلي صوت السماعة هتسمع في صوت صفارة كده، حاجة بتصفر جامد. فده طبعا لان وضعية المايك غلط. كمان لو انت حاطط هيدفون وقول مفيش مشكلة الصفارة، وجيت انك تغني هنا بس في نفس الوقت بتعزف، هتلاقي ان صوت الميدي كيبورد بيطلع معاك وانت بتسجل. فطبعا الوضعية دي غلط. لكن طالما انا مثلا بستخدمه في مكالمات او ستريمينج او كده، فبتبقى الوضعية ما فيهاش مشكلة. ودي كانت تجربة سريعة للمايك بي ام 800. سعر المايك ده بالاكسسوارز اللي بتيجي معاه من 350 جنيه ل 500 جنيه على حسب طبعا التاجر، وده سعر كويس جدا طبعا بالنسبه للمايك كوندنسر. اما الفانتوم باور فهي في حدود ال 500 جنيه وقد تكون اقل شويه كمان. وطبعا الفانتوم باور لازم مع المايك ده. طيب بالنسبه بقى كمبتدئ، في بعض الناس المبتدئين لما مثلا بيبداوا سواء يوتيوب او بيسجلوا اي حاجه عموما، بيروح يجيب البي ام 800 وساعات ما بيبقاش عارف ان هو لازم يجيب كارت صوت خارجي او الفانتوم باور سبلاي، فما يطلعش الصوت كويس، ودي بتبقى مشكله. ولكن في الحاله دي المايك البويا ام 1 هو المناسب في كل حاجه. المايك ب 150 جنيه من غير ما فانتوم باور سبلاي، من غير ما بياخد مكان المايك زي ما انت شايف اهو. هو بس السلك بتاعه اللي طويل، وكده كده بيبقى فيه حاجة اللي انت بتلم بيها السلك الزيادة اللي انت مش عايزه. وطبعا الصوت زي ما انت سامع هو يعتبر افضل حاجة ممكن تجيبها تطلع لك كواليتي حلوة وتقدر تعمل بيها فيديوهات كويسة. انما انت لو انت عايز تبتدي وتجيب المايك البي ام 800، فانت قول مثلا هتجيبه 350 400 بأي تمن، وكمان هتجيب الفانتوم باور ب 450 مثلا، فانت بتتكلم ان انت هتدفع في الاول بتاع من 700 جنيه ل 1000 جنيه مثلا عشان المايك. طب ما انت ممكن تجيب البويا ام 1 ب 150، ففي الحاله دي تبقى صفقه رابحه، وبعد كده البي ام 800 ممكن تجيبه بعدين. في ناس تحب ان هي المايك كوندنسر يبقى معاها حتى لو هي مش بتستخدمه الاستخدام الفعلي بتاعها، عشان يعني بيبقى المايك قدامهم كده اهو وهما بيتكلموا. وانا بطبيعتي انا ما بحبش ان المايك يبقى واخد بصراحه مكان كده وانا بتكلم، لا احب ابقى حر. يمكن المايك ده بيبقى مقبول انه يظهر لو انت في بودكاست، يعني ده طبيعي. وبس كده، اتمنى الفيديو يكون عجبكم وساعدتك في قرار شراء. ما تنساش تعمل لايك للفيديو، سبسكرايب للقناه عشان تتابع كل جديد.